رح نشوف نحن ناخد بكتاب بالبداية والنهاية لابن كثير بالمجلد الخامس تحت عنوان إيراد الحديث الدال على أنه عليه الصلاة والسلام خطب بمكان بين مكة والمدينة مرجعه، يعني هو راجع من حجة الوداع. رح أذكر لكم النص اللي بيذكره ابن كثير. بيقول: وقال ابن كثير في مطلع هذا الباب: فبين عن الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم، فبين فيها فضل علي بن أبي طالب وبراءة عرضه مما كان تكلم فيه بعض من كان معه بأرض اليمن. هلأ في بعض الناس اتهموا للإمام علي ببعض المسائل بسبب ما كان صدر منه إليهم من المعدلة، اللي هو أعرض عنهم، ما أعطاهنش بعض الغنائم التي ظنها بعضهم جورا وتضييقا وبخلا. فكر الإمام علي أنه بخل عليهم وأنه جار عليهم وأنه ظلمهم، والصواب كان معه في ذلك، مع الإمام علي. هذا طبعا كلام ابن كثير. ولهذا ما تفرغ عليه الصلاة والسلام من بيان المناسك ورجع إلى المدينة، بين ذلك أثناء الطريق. يعني بعد ما وصل على المدينة وهو أثناء الطريق بين أنه الحق مع علي بن أبي طالب. فخطب خطبة عظيمة في اليوم 18 من ذي الحجة عام إذن، بعام حجة الوداع، وكان يوم الأحد بغدير خم تحت شجرة هناك، فبين فيها أشياء وذكر من فضل علي وأمانته وعدله وقربه إليه ما أزاح به ما كان في نفوس كثير من الناس منه. طبعا هالكلام لابن كثير بكتاب البداية والنهاية. ونحن، هلا هو عم بيقول: ونحن نورد عيون الأحاديث الواردة في ذلك ونبين ما فيها من صحيح وضعيف بحول الله وقوته وعونه. ونحن نورد عيون ما روي في ذلك، بحط النص يلي ورد في ذلك مع إعلامنا أنه، طبعا هو بحط أنه هذا صحيح أو غير صحيح، مع إعلامنا، طبعا بعرفش بحط هالعبارة على حد قوله، مع إعلامنا أنه لا حظ للشيعة فيه. يعني هول اللي رح نذكرهم الشيعة ما رح يقدروا يحتجوا فيه أو يستفيدوا منه، مع العلم نحن هي عم نستفيد منهم، علما أنه بمصادرنا في أكثر بكثير مما ورد في هذا الكتاب. مع إعلامنا أنه لا حظ للشيعة فيه ولا مستمسك لهم ولا دليل. طبعا مأجور مشكور لابن كثير أنه نقل لنا هذا التراث، ومن حقنا نحن كعقلاء كأشخاص بنعرف اللغة، من حقنا أنه نطلع بهيدا الروايات اللي وردت، ونحن كمان إلنا حق أنه نقول طالما عم ناخد منك يا ابن كثير الصحيح، ومتقلنا هيدا صحيح وهيدا غير صحيح، عم ناخد الصحيح منهم، وهيدا الصحيح من حقنا نفهمه كما نراه بالنسبة لضمن مثل البازل، مثل لوحة، عنا لوحة منجمع هيدا اللوحة ونحن بنفهم من هيدا اللوحة المضمون كلياته، ومن حقنا نحن نقدر نحلل بهيدا الشيء. وقد روى النسائي في سننه، هلا بلش بالروايات بسلسلة عن إلى أن يقول: عن زيد بن أرقم قال: لما رجع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من حجة الوداع ونزل غدير خم، ثم قال: كأني قد دعيت فأجبت، يعني أنا رح أترككم، يعني الله عز وجل رح يأخذ وديعتي، رح موت. إني قد تركت فيكم الثقلين. هو عارف النبي محمد أنه رايح، من الطبيعي لأنه أعقل العقلاء أن لا يترك الأمة بدون راعي من بعده. إني قد تركت فيكم الثقلين أحدهما أكبر من الآخر، أول واحد كتاب الله، والثاني وعترتي أهل بيتي، فانظروا كيف تخلفوني فيهما، فإنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. هيدا المقطع الأول من الرواية. طبعا هيدا بيأكد المضمون يلي ذكر عند الشيعة اللي حكيناه قبل شوي. ثم قال: الله مولاي وأنا ولي كل مؤمن، بنفس السياق ونفس المعاني. ثم أخذ بيد علي فقال: من كنت مولاه فهذا وليه، علي بن أبي طالب وليه،
الولاية اللي إلي على الناس هي بذاتها ولاية علي على الناس. اللهم والي من والاه، عم بيدعي لكل شخص يوالي علي بن أبي طالب، وعادي من عاداه. فقلت لزيد، طبعا لأنه هون عم بيحكي زيد بن أرقم، أحد الأشخاص عم بيسأل زيد بن أرقم، بيقول له لزيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ فقال: ما كان في الوحدات بهداك المكان مكان أحد إلا رآه بعينيه وسمع بأذنيه. يعني كل الناس اللي كانوا موجودين، هول 124 ألف شخص، كلياتهم سمعوا للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ورأوا ما رأوه وما رآه زيد. طبعا بيذكر ابن كثير بيقول: تفرد بهذا به النسائي من هذا الوجه، يعني بهالطريقة اللي وردت ورويت تفرد به النسائي، اللي هو عنده سنن النسائي اللي هو من أحد الصحاح. قال شيخنا، كمان هو بيعلق هون بده يعطي نتيجة هيدي الرواية هل هي صحيحة أو غير صحيحة. قال شيخنا أبو عبد الله الذهبي: هذا حديث صحيح. هيدا النص حديث صحيح. طيب، ها إذا نحن بنضيفه على ما كنا عرفناه قبل شوي، بنلاحظ أنه كله يؤيد بعضه بعضا. خلينا نكمل. وقال ابن جرير عن عائشة بنت سعد: سمعت أباها يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول يوم الجحفة، هي قلنا نحن الغدير خم هي بمنطقة الجحفة، قريب من الجحفة. وأخذ بيد علي فخطب فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أيها الناس، إني وليكم. قالوا: صدقت. فرفع يد علي فقال: هذا ولي والمؤدي عني، إن الله موالي من والاه ومعادي من عاداه. كمان هذا النص يؤيد وإن كان مع اختلاف بعض الألفاظ. قال شيخنا الذهبي: هذا حديث حسن. طبعا بضيف عبارة غريب، هذا حديث حسن غريب. بعرفش ليش بده يكون غريب، ما هو يؤيد ما ورد، إلا أنه غريب لأنه قد يكون أنه مش نفس اللفظ يلي كان موجود بالرواية السابقة. طيب، وقال الإمام أحمد اللي هو عنده مسند أحمد اللي هو أحد أصحاب المذاهب الأربعة، بيقول عن ميمون أبي عبد الله قال زيد بن أرقم وأنا أسمع. هو عم بيقول عبد الله، هذا ميمون أبي عبد الله عم بيسمع زيد بن أرقم وأنا أسمع: نزلنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم منزلا يقال له وادي خم، فأمر بالصلاة فصلاها بهجير. هجير يعني شدة الحر في الصيف، يعني كانت تأس زي ما بقول نحن هلأ بالعامية بنحط البيضة بتنقلها. كان بوقعة صعبة جدا وبموقف صعب جدا. هل يا ترى الرسول الأكرم جمع الأمة كلياتها هالعدد الكبير ليقول لهم إنه أنا بحب علي بن أبي طالب، أو علي بن أبي طالب هو حبيبي، أو هو ابن عمي، أو شيء عبارة من هالنوع؟ إلا عن جد في حدث جلل، في أمر بقدر الرسالة. إذا ما بلغته يا رسول الله ما بلغت رسالته، اللي هي مسألة الولاية، مسألة ولاية علي بن أبي طالب. قال: فخطبنا وظلل لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، حطوا له ظل على الشجرة، فقال: ألستم تعلمون أو ألستم تشهدون أني أولى بكل مؤمن من نفسه؟ قالوا: بلى. قالوا لهم: بلى، بنشهد يا رسول الله، أنت أولى فينا من أنفسنا، اللي هي مسألة ولاية الأمر، المعنى اللي وارد بولاية الأمر اللي هي مسألة الإطاعة. قال: فمن كنت مولاه، هيدي الولاية اللي لإلي، فمن كنت مولاه فإن عليا مولاه، اللهم والي من ولاه وعادي من عاداه. شو بيقول هون ابن كثير؟ وهذا إسناد جيد رجاله ثقات على شرط السنن، وقد صحح الترمذي بهذا السند. خلينا نكمل. وقال عبد الله بن الإمام أحمد في مسند أبيه، ابن أحمد بن حنبل، الإمام أحمد بن حنبل:
حدثنا علي بن حكيم الأودي أخبرنا شريك عن أبي إسحاق عن سعيد بن وهب عن زيد بن يعثم قال: نشد علي الناس في الرحبة. الرحبة منطقة قرية اسمها الرحبة، فقام الإمام علي وقال لهم للناس، نشدهم يعني طلب منهم، ناشدهم، طلب منهم: من سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول يوم غدير خم إلا مقام، يعني مثل الحلفهم انه يلي سمع من رسول الله ما قاله في غدير خم يقوم ويوقف ويحكي. قال: فقام من قبل سعيد 6، إن في سعيد بن وهب وزيد بن يعثم، فقام من قبل سعيد 6 ومن قبل زيد 6، فشهدوا أنهم سمعوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول لعلي يوم غدير خم: أليس الله أولى بالمؤمنين؟ قالوا: بلى. قال: اللهم من كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم والي من ولاه وعادي من عاداه. طبعا بيقول كمان ابن كثير: وقال عبد الله بن الإمام أحمد بطريق آخر، يعني جاب الرواية من طريق آخر، وزاد فيه: وانصر من نصره واخذل من خذله، يعني زاد على هداك النص: وانصر من نصره واخذل من خذله. وقال النسائي في كتابه مسند النسائي في كتاب خصائص علي عن أبي إسحاق بسلسلة عن أبي إسحاق عن سعيد بن وهب قال: قال علي في الرحبة، نفس المعنى تاع الحديث اللي قبل: أنشد بالله رجلا سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوم غدير خم يقول: إن الله وليي وأنا ولي المؤمنين، ومن كنت وليه فهذا وليه، اللهم والي من ولاه وعادي من عاداه وانصر من نصره. وكذلك رواه شعبة بن إسحاق، وهذا إسناد جيد. طبعا في الكثير من الروايات اللي وردت ضمن هذا المضمون بالعديد من الكتب، رح ناخذ كم واحد منهم. وفي سنن ابن ماجه عن البراء بن عازب قال: أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حجته التي حج، فنزل في الطريق فأمر الصلاة جامعة، فأخذ بيد علي فقال: ألست أولى بالمؤمنين من أنفسهم؟ قالوا: بلى. قال: ألست أولى بكل مؤمن من نفسه؟ قالوا: بلى. قال: فهذا ولي من أنا مولاه، اللهم والي من ولاه وعادي من عاداه. طيب، بتفسير الرازي بتفسير آية بلغ ما أنزل إليك من ربك اللي ذكرناها قبل شوي، بيقول بتفسير الرازي، طبعا أعطى العديد من الوجوه بسبب نزول هذه الآية. واحدة من الوجوه اللي هي نزول هذه الآية، واحدة منها أنها نزلت الآية في فضل علي بن أبي طالب عليه السلام، ولما نزلت هذه الآية أخذ بيده وقال: من كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم والي من ولاه وعادي من عاداه. فلقيه عمر رضي الله عنه فقال: هنيئا لك يا ابن أبي طالب، أصبحت مولاي ومولى كل مؤمن ومؤمنة. وهو قول ابن عباس والبراء وابن عازب ومحمد بن علي. خلينا نقرأ بصحيح مسلم ماذا يقول بالنسبة لغدير خم. بيقول: حدثني يزيد بن حيان قال، اللي هي صحيح مسلم دار إحياء التراث العربي ببيروت، طبعة بيروت، دار إحياء التراث العربي ببيروت. بيقول بصفحة 1043: ثم قال: قام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوما فينا خطيبا بماء يدعى خما بين مكة والمدينة، بغدير خم بين مكة والمدينة، فحمد الله وأثنى عليه ووعظ وذكر، ثم قال: أما بعد، ألا أيها الناس، فإنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب، وأنا تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به. فحث على كتاب الله ورغب فيه، ثم قال: وأهل بيتي، اللي هو الثقل الثاني، وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. عادة 3 مرات. ليش؟ للتأكيد على هذه المسألة. طبعا بعد شوي رح نتحدث من هن أهل البيت.
هيدي الرواية، هيدا التصريح بغدير خم هو مش بس ورد بغدير خم، وإلا في العديد من الروايات والمواقف الأخرى التي وردت فيها بأن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم نصب علي بن أبي طالب وليا من بعده. خلينا نشوف بعض الروايات. طبعا اسمحوا لنا بدنا نطول شوي لأنه هالبحث بدنا نخلصه كلياته.